أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. بسم الله بسم الله بسم الله بسم الله بسم الله. يكاد البرق يخطف أبصارهم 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 يكاد البرق يخطف أبصارهم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فيها عين جارية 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 وفجرنا فيها من العيون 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 وفجرنا فيها من العيون
وفجرنا فيها من العيون وفجرنا فيها من العيون وفجرنا فيها من العيون وفجرنا فيها من العيون وفجرنا فيها من العيون وفجرنا فيها من العيون وفجرنا فيها من العيون وفجرنا فيها من العيون وفجرنا فيها من العيون وفجرنا فيها من العيون وفجرنا فيها من العيون وفجرنا فيها من العيون وفجرنا فيها من العيون وفجرنا فيها من العيون وفجرنا فيها من العيون وفجرنا فيها من العيون وفجرنا الأرض عيونا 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 عينا يشرب بها عباد الله يفجرونها تفجيرا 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 اللهم فجر عقد العين في هذا الجسد اللهم فجر عقد العين اللهم فجر عقد العين اللهم فجر كل عقد العين في الجسد اللهم فجر كل عقد العين في الجسد بسم الله تسحب العيون تسحب بأمر الله بسم الله تسحب العيون تسحب بأمر الله اللهم اخرج كل عين في هذا الجسد اللهم اخرج كل عين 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 بسم الله تسحب كل عين في الجسد تسحب بأمر الله بأمر الله بأمر الله بسم الله تسحب كل عين كل عين تسحب بأمر الله بأمر الله بأمر الله بأمر الله بأمر الله بأمر الله تسحب العيون وتخرج من الجسد تخرج طاعة لله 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 اللهم اخرج كل عين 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 تخرج بأمر الله تخرج بأمر الله تسحب طاعة لله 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 بسم الله وبكلماته تسحب كل عين من الجسد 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 بسم الله وبكلماته تسحب كل عين تسحب كل عين من الدماء تسحب من الدماء تسحب من العروق تسحب من العروق تسحب من الأعصاب تسحب من العظام تسحب من الجلد تسحب من الوجه تسحب كل عين من الشعر تسحب بأمر الله بأمر الله بأمر الله بأمر الله تسحب كل عين وعقدها من الجسد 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 بأمر الله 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 أعوذ بالله من الشيطان الرجيم يكاد البرق يخطف أبصارهم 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 يكاد البرق يخطف أبصارهم
يكاد البرق يخطف أبصارهم يكاد البرق يخطف أبصارهم يكاد البرق يخطف أبصارهم يكاد البرق يخطف أبصارهم يكاد البرق يخطف أبصارهم يكاد البرق يخطف أبصارهم يكاد البرق يخطف أبصارهم يكاد البرق يخطف أبصارهم يكاد البرق يخطف أبصارهم. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه. أعوذ بكلمات الله التامة من كل شيطان وهامة ومن كل عين لامة. أعوذ بكلمات الله التامة من كل شيطان وهامة ومن كل عين لامة. أعوذ بكلمات الله التامة من كل شيطان وهامة ومن كل عين لامة. أعوذ بكلمات الله التامة من كل شيطان وهامة ومن كل عين لامة. أعوذ بكلمات الله التامة من كل شيطان وهامة ومن كل عين لامة. أعوذ بكلمات الله التامة من كل شيطان وهامة ومن كل عين لامة. أعوذ بكلمات الله التامة من كل شيطان وهامة ومن كل عين لامة. أعوذ بكلمات الله التامة من كل شيطان وهامة ومن كل عين لامة. أعوذ بكلمات الله التامة من كل شيطان وهامة ومن كل عين لامة. أعوذ بكلمات الله التامة من كل شيطان وهامة ومن كل عين لامة. أعوذ بكلمات الله التامة من كل شيطان وهامة ومن كل عين لامة. أعوذ بكلمات الله التامة من كل شيطان وهامة ومن كل عين لامة. اللهم ابطل تأثير العين والحسد. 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 اللهم اخرج كل عين لامة. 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 اللهم اخرج كل العيون اللامة. اللهم اخرج كل عين قوية. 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 اللهم اخرج كل عين قديمة. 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 اللهم اخرج كل عين نظرت واستحسنت وتمعنت وركزت. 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 اللهم اخرج كل عين نظرت وأمرضت وأهلكت. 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 أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله والله أكبر تخرج العيون. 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 الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر. لا إله إلا الله. الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله.
أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر. لا إله إلا الله. الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر. لا إله إلا الله. الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر. لا إله إلا الله. الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر. لا إله إلا الله. الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر. لا إله إلا الله. الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر. لا إله إلا الله.